أهلا ومرحبا بجميع المشاهدين معنا. المغرب يفوز رسميا بتنظيم كان 2025، حيث حسم الاتحاد الإفريقي لكرة القدم اسم البلد المستضيف لنهائيات كأس الأمم الإفريقية 2025 التي سحبت من غينيا لعدم قدرتها على الوفاء بشروط التنظيم. وقالت مصادر مقربة من الشؤون الكاف أن المغرب هو البلد الذي سينظم نسخة الكان 2025، وأنه كسب رهان التنظيم وسيكون المستضيف، وهو أمر حسم داخل المكتب التنفيذي للكاف. واستدل بمؤشر حدث مؤخرا تمثل في إعلان الجزائر المنافس المباشر للمغرب على استضافة هذه النسخة ترشيحها لاستضافة نسخة 2027. الجزائر هي الوحيدة التي تمسكت بالبقاء في سباق الترشح لتنظيم نسخة 2025، لكن تغير الموقف لاحقا وأعلنت سعيها لتنظيم نسخة 2027. هذا يدل على أن الجزائر تلقت أنباء عن حسم المغرب لهذا الملف، ومن ثم تراجعت لتركز على النسخة التالية 2027. لجان التفتيش بالكاف وضعت تقييما فريدا لملاعب ومنشآت المغرب، ولم تحمل بشأنها أي ملاحظات، وأكدت جاهزيتها من الآن لاستضافة أي حدث دون الخوض في تفاصيل تهم تقارير لجان التفتيش وملاحظاتها الدقيقة. توقف وفد الكاف كثيرا عند ملف المغرب، مشيدا بجودة مرافق وتنظيمه للتظاهرات، ولفت إلى أن هذه الإشادة تبلورت خاصة بعد حضور اللجنة كضيف شرف في ودي المغرب والبرازيل بطنجة، إضافة لحضورها نهائيات مونديال الأندية. المغرب حسم فعلا التنظيم ودخل الكاف. القرار بات معروفا وتأخر إعلانه بسبب انتخابات تجديد ثلث أعضاء المكتب التنفيذي المقررة في بنين في يونيو المقبل. بعدها سيتخذ القرار بإجماع المكتب التنفيذي للكاف دون اللجوء للتصويت. الكاف يريد أن يضع الكان في بلد يضمن للمسابقة نجاحا منقطع النظير، وكل المواصفات تنطبق على المملكة المغربية. وأشار إلى أن المغرب استضاف أحداث قارية وعالمية كبرى في السنوات القليلة الماضية تؤهله تماما لتنظيم كان 2025. إخواني أخواتي، هنيئا للمملكة المغربية بهذا التنظيم. كان معكم أخوكم عبد الله من قناتنا وقناتكم أخبار الساعة. دمتم في رعاية الله وحفظه، إلى أن نلقاكم في حلقة جديدة. إلى اللقاء.